السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة كل صباح بصنعة. اليوم إن شاء الله راح نشارككم طريقة تحضير ان غولي. راح نشارككم طريقتين. الطريقة الأولى ان غولي تاع الباذنجان، والطريقة الثانية هي غراتان باذنجان بنفس المكونات، بنفس الحشو، برك نعملهم بطريقتين. الأولى هي أول شي ناخد باذنجان ونشويه بالطريقة اللي نحبها، يعني إما في الفرن ولا فوق الغاز ولا كيما، المهم يكون مشوي. نقشره مليح، نقطعه ونحضر في مقلاة شوية تاع زبدة ولا زيت يكون صحي، اللي خاص بالكيتو، زيت الزيتون، زيت جوز الهند، الافوكا، كيما نحبو. انا هنا عملت شويه تاع زبده، شويه ماشي بزاف. نحط حبه تاع طماطم، نحطها تتقلى مليح ونتبلها ونملحها عادي كيما اي صلصه تاع طماطم. البهارات حسب الرغبه. انا هنا عملت شويه تاع الملح، حطيت العكري، حطيت العكري يعني التحميره، في بابريكا، حطيت الفلفل الحار المدروس، حطيت فلفل اسود وزنجبيل وشويه تاع الملح. ما كانش عندي الكركم، يعني مام الكركم يجي مليح بزاف معاها. ونطيب صلصة طماطم، نقليها مليح، نقليها على نار هادئة. أنا هنا ضفت لها فيما بعد اللحم المفروم، المقطع كان راح لي كي حطيته. زيد نقلي معها لحم مفروم، وتصبح عندي صلصة طماطم باللحم المفروم. هاد الثوم هذا اللي ضفتو، انا كنت شاركتكم طريقه تحضير عصيده الثوم ونخبوها في المجمد، راح تشد لنا وقت، يعني سنه تقدر تشد عام فاسيلمون. لهنا راني نبرش في نغابي في الجبن، اي جبن عندكم تاع بيتزا، يعني الجبن اللي تبشر ديروه الشيء الموجود، ما عندكمش ديروا هذاك الابيض. المهم شويه تاع الجبن باش يبننها، تجي غراتان لذيذ، وفي نفس الوقت راح يزيد لكم شويه الدهون في الوجبه نتاعكم. لهنا تاني للاسف نقطع لي، راح لي المقطع اللي ضفت حبه تاع البيض. هذا الباذنجان كنت مرسته بالفرشيطه ودرت له البيض والمعدنوس والجبن هذاك اللي بشرته، والان راني نتبل فيه كيما تبلت الصلصة الطماطم. دهنت البلاطو تاعي شويه برك تاع الزيت، وفرشت الورق باه ما يلصقليش لو غراتان. هاي لك صلصه الطماطم اللي كنت ضفت لها اللحم المفروم، قليته مليح وخليته نشف تماما من الماء، ما لازمش كامل يبقى فيه لاصوص هذيك. وضفت له تاني الجبن. لهنا ما ضفتش البيض، ما نحتاجش البيض ضفته في الباذنجان حبه ولا حبتين على حساب الكميه تاع الباذنجان اللي عندكم. غير باه الباذنجان كي يكون فيه البيض راح يشد يمسك، وهو الاساس الفراش تاع لو غولي هذاك، باه يشد الحشو ما نحتاجولوش البيض. بعد ما بسطت الباذنجان في الصينيه، نبسط فوقه الحشو، اللحم المفروم بالطماطم والجبن المتبل وشويه حار ماشي بزاف. الوصفه هذه لذيذه جدا يعني خفيفه، خفيفه وتصلح لرجيم الكيتو، قليله الكربوهيدرات. الكربوهيدرات اللي موجوده فيها هي من الطماطم والجبن، هذا وش فيها كميه قليله برك ماشي بزاف.
بعد ما سويت السطح مليح نحطه في الفرن ينطبخ. ما ينطبخش على نار قويه، على نار هادئه جدا، يعني قليله كيما راني نديرو الكيكه ولا اقل شويه. حتى الباذنجان هذاك نعطولو وقت باه ينشف، والبيض هذاك يمسك. حنا نعرفوا الباذنجان شويه طري يعني يطلق الماء، ولهذا نخلوه ينشف بعقله في الفرن. هذا المعدنوس كخطوه اختياريه، اللي يحب يحط المعدنوس يحط، اللي يحب يحط قطع تاع الزيتون الاخضر مقطع الى رقائق يحط. حطوا كيما تحبوا. هنا بعد ما طابت نحاول ننزعها من الورق. ولا هنا اللي يحب، انا ما كانش عندي هذاك الوقت البيض بزياده، اللي عنده البيض كميه تاع البيض يسلقوا ويستفوا ويبرم عليه لو غولي هذاك. تاني يجي مليح اللي عنده الجبن تاع لي ساندويتش، هذوك المربعات شرائح تاع الجبن الساندويتش يفرشوا ويبرم عليه لو غولي هذاك. يعني انا نعطيكم الفكره وانتم تفنوا كيما حبيتوا. نحاول نبرمو غير بالعقل برك، باسكو مازال لو طري. تعرفوا الجبن كي يكون سخون يكون مازال ما تماسكش، ولهذا لو غراتان تاعنا يكون فراجيل، يكون طري بزاف. لو كان نضغطوا عليه راح يتعبص. لهنا صراحة يعني كان مازال لي طري، ما خليتوش تحمر بزاف. انا كنت خايفة لو كان يتحمر فوق لازم حتى القشرة تيبس لي لتحت وما نقدرش نلويه. انا خليته شوية طري وقعد لي طري. عملت له فكرة باه شد روحو. دوك تشوفوا الفكرة انا اللي حطيتها له. حاولت نضغط عليه مع الحافة تاع البلاطو وشديته باللوحة هذيك اللي نقطع عليها وخليته حتى برد والجبن تماسك. شوفوا هنا مازالت لا فابور طالعه، مازال سخون. كان طري بزاف وخفت لو كان نخليه راح ينحلي. زيرته مليح بهذيك اللوحه، ومن حسن حظي هذيك اللوحه جاتني على قد لو بلاطو سوا. خليته. انا هنا كنت طبخت لو غراتان تاعي درتو حضرته الصباح العشرة ل11 10 ونص كان واجد ديجا. شديته باللوحة وخليته حتى مع العشية، غطيته برك. مع العصر كان برد وتماسك وقدرت نقطعه. بعد ما تماسك لو غراتان تاعي، شوفوا هنا كي يبرد الجبن راح يتماسك وتقدروا تقطعوه فاسيلمون. هنا اللي يحبوا محمر اكثر من هكذا يقدر كيما راه هكذا يعاود يدخلوا الفرن يحمروا من الفوق، واللي يحب يخليه هكذا يخليه، ما كاش مشكل ما عنده حتى مشكل. يلا هنا نوري لكم الداخل كيفاش جا الحشو. وهذا هو لو غراتان تاعنا في الصحن، ولا الغولي تاع الباذنجان في الصحن. هي الوصفه الاصليه الباذنجان يزيدوا له شويه تاع لا شابلور باش يشد روحه ويتماسك. انا هنا ما قدرتش نضيف له لا شابلور، ممنوعه في الريجيم اللي راني نتبعه، ريجيم الكيتو. ولهذا جاني شويه طري. يعني لكن ما كنتوش تتبعوا الريجيم ولا ريجيم غير ريجيم الكيتو، اي ريجيم اخر تقدروا تضيفوا له ملعقه ولا ملعقتين تاع لا شابلور مع لا فارس هذيك تاع مع المزيج تاع الباذنجان. وهذه الوجبه تاعي اللي كنت خديتها هذاك النهار، حريره والباذنجان. هذه الطريقه الثانيه هي انه نخلطوا كامل المكونات اللي كنا حضرناهم من قبل: صلصة الطماطم، اللحم المفروم، الباذنجان، الجبن، البيض، المعدنوس اللي عندها الزيتون، تاني قطع صغيرة تاع الزيتون الأخضر اللي عندكم حطوا، حتى حبة تاع البيض اللي عندكم غليتوها برشوها معاه، سكرفجوها وخلطوا كلش مع بعض وحطوها في البلاطو تتحمر مليح. وصراحة وللأمانة الوصفة الثانية كانت ألذ من الوصفة الأولى، كانت بنينة بالبزاف. الباذنجان تشرب النكهة تاع الطماطم واللحم المفروم والجبن هذاك تحمر من الفوق. يعني صراحة الوصفة الثانية أروع. وهذا هو لو غراتان تاعنا اللي حضرته امامكم. هذه الوصفه الثانيه. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم ونال رضاكم، وان شاء الله نكون افدتكم وافدت اصحاب ريجيم الكيتو ولو بالقليل.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.